مفاجأة في قضية سيدة الشرقية المتهمة بقتل ابنها وتقطيع جثته ل6 أجزاء وأكل أجزاء من دماغه. النهارده اللجنة الخماسية اللي مختصة بالكشف عن مدى سلامة قوى المتهمة العقلية حضرت للمحكمة. بدأت المحكمة تستجوبها. اللجنة الخماسية فجرت مفاجأة وطلبت من المحكمة إجراء أشعة رنين مغناطيسي بالصبغة على دماغ المتهمة. ومش بس كده، كمان اللجنة الخماسية طلبت من المحكمة استدعاء الشهود والاستماع لأقوالهم مرة تانية. المفاجأة اللي فجرتها اللجنة الخماسية خلت المحكمة أجلت الجلسة ليوم 22 من نفس الشهر، 22 أغسطس، وخلال الأيام اللي جاية هيتعمل للمتهمة أشعة وكشف تاني من جديد علشان يثبتوا هل هي مجنونة وارتكبت الواقعة دي بدافع الجنون، ولا هي سليمة وارتكبت الواقعة وهي في كامل قواها العقلية. النيابة العامة كانت قررت إحالة المتهمة للمحاكمة الجنائية العاجلة بتهمة قتل ابنها وتقطيع جثته ل6 أجزاء في القضية اللي شغلت الرأي العام. وناس كتيرة كانت بتتابع القضية وكانت مستغربة إن ممكن تقتل ابنها وتقطع جثته ل6 أجزاء، ومش بس كده، لا كمان سلخت أجزاء من دماغه وبدأت إن هي تاكله. تفاصيل الواقع بتقول إن المتهمة قررت في يوم من الأيام إن هي تخلص على ابنها وبدأت إن هي تقفل الشقة بتاعتها، وبالفعل بدأت في إن هي ضربت ابنها على دماغه 3 مرات بعصاية خشبية، وعلشان تتأكد إنه توفى مسكت السكينة وذبحته. ومش بس كده، بدأت تقطع جثة ابنها ل6 أجزاء وسلخت أجزاء من جثة ابنها وأكلت أجزاء من جثة ابنها. النيابة العامة قررت إحالتها للمحاكمة الجنائية العاجلة، والمحكمة تداولت القضية لحد النهاردة اليوم لما استمعت اللجنة الخماسية. وخلال الأيام اللي جاية هيحصل تفاصيل أكتر في الواقعة. تابعونا هنا علشان نقول لكم كل جديد.